خلينا نروح نشوف تقرير عن اللاعب احمد فتحي وبعدها نستقبل نجم اوضه اللبس الكابتن ابراهيم سعيد. والكل لا إله إلا الله وزغرته، لا إله إلا الله وزغرته. قبل ما يتوفى بيوم كان معايا، كنا معزومين عند واحدة صاحبتنا، كنا معزومين شلة كبيرة، كنا قاعدين بنتفرج على ماتش الأهلي وبيراميدز، وقاعد وفرحان وبيسقف ومفيش أي حاجة. ويوم ما روح من عندي الساعة 11 بالليل ومكلمني أول مرة كان ينام بدري، قال لي إن هو عاوز ينام وهيصحى الصبح. قلت له طب كويس، أول مرة تعملها. بعدين نام وصحى تاني يوم، انا صحيت لقيته بعت لي رساله الساعه 4 الفجر، 4 و4 دقايق بالظبط، بيقول لي ربنا يجمعنا ببعض في اقرب وقت وافضل معاك العمر كله. بعدين الساعه 3 و7 دقايق لقيته بيرن عليا وبيكلمني، كان معادنا ان احنا نروح جلسه، كنا بنروح جلسات علاج طبيعي سبت واثنين واربعه. 3 و7 دقايق بالظبط لقيته بيرن عليا وبيقول لي صباح الخير، هنروح الجلسة امتى؟ قلت له 4:30 عشان ميعادنا 5. قال لي خلاص ماشي ما تتأخريش وقومي البسي وانا هلبس من دلوقتي. قلت له تمام. 4:30 برن عليه ما بيردش عليا. كلمت عمو فتحي قال ان احنا اتوفى. ما لحقتش اشوفه. كنتش عارف يستنى ساعة اشوفه. كان جاي لي وقاعد مستنيه. احمد انا ما سمعتش صوته عالي، يعني اعلى من صوتي؟ لا، يعني احمد كانسان كان بيتعامل بقلبه لظروفه اللي مرت به، والدته توفت وهو عنده 5 سنين. استغفر الله العظيم يا رب، لا نقول الا ما يرضي ربنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. أتكلم عن أحمد، ربنا يعوضه في شبابه، ربنا يسكن الفردوس الأعلى من الجنة. إن وإحنا عيال وإحنا مع بعض في رمضان كنا بنتسحر سوا، السرير ده والأوضة دي أنا قضيت فيها اللي ما قضيتوش في بيتنا. قعدت معاه وعلاقتي بيه ما قعدتش مع أبويا وأمي، اتكلمت معهم وعرفتهم، واخويا قد ما قعدت مع احمد والسيد. عايز اقول له ان انا عمري ما خفت على نفسي يا احمد، والله عمري ما خفت على نفسي، بس بعد لما انت مت انا خايف على نفسي، خايف من غيرك. وحقيقي والله يا ابني انا لحد دلوقتي انا مش فاهم ولا عارف اي حاجه. انا لحد ما جالي التليفون وانا في الشغل في القاهره، حقيقي انا مش عارف اي حاجه،
عايز اقول لك ان انا لسه حاسس ان انا بحلم، حاسس ان هم هيكلموني تعالى بات معاه، تعالى روح معاه. حاسس ان انا هكلمه هيقول لي انا عندنا ده، يقول لي ده احنا خارجين، يقول لي ده انا مع السيد، يقول لي ده انا مش عارف فين. انا لسه مش فاهم حاجه يا احمد ومش مستوعب حاجه.